الله الرحمن الرحيم. يقول الله عز وجل: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. هذا هو الجبل الذي اختفى فيه فتية الكهف، وهذا هو الكهف. طبعا كانت فتحة صغيرة، لكن الرومان اللي منهم أولئك أصحاب الكهف وهم شباب فتية ثبتوا على الحق، هم اللي وسعوا هذا الباب قليلا وزينوه من الداخل. هذا هو الكهف الذي اختفى فيه أولئك الفتية. طبعا هذه البوابة كانت فتحة صغيرة تدخل منها الشمس وقت المغيب. هذه الفجوة كانت فجوة في الجبل، هي الفجوة التي نام فيها أصحاب الكهف، ويقول المؤرخون ناموا في هذا المكان. صدق الله، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. فتية من 15 سنة إلى 19 سنة ثبتوا على الحق. الشمس كانت تدخل عليهم من هذه الفتحة في الجبل، وأيضا يدخل منها هواء لطيف جدا جدا أشعر به الآن، لكي لا تأكلهم، يعني لا يتعفنون وهكذا. تدخل الشمس وقت الظهر من هذا المكان للتعقيم، وكانوا هم في هذه الجهة هنا، كانوا الشمس لا تصيبهم. طبعا ثم بعد ذلك هذه باحة الكهف. طبعا هذه هي قبورهم. هذا القبر الأول، هذا القبر الثاني، هذا القبر الثالث، هذا القبر في الزاوية، هناك القبر الرابع، وهنا أيضا القبر الخامس، وهذا القبر السادس، وهذا القبر السابع، لقول الله عز وجل: 7 وثامنهم كلبهم، واقسم عبد الله بن عباس أنهم كانوا 7. طبعا هذه الفتحة كان يدخل منها الشمس في المغيب، وكانت تدخل بزاوية في هذه المنطقة ولا تصل إلى المنطقة الخلفية التي كان فيها الفتية، لا تصل إلى هنا. وقصتهم تزيدنا ثباتا على الحق، وفي زمن الشهوات، زمن الفتن، يعني هذه من المثبتات. جعل الله عز وجل هذا الكهف وما صنع أولئك الفتية، جعلها الله تبارك وتعالى تثبيت الإيمان في كل زمان ومكان. أتمنى شباب الجيل الإسلامي، شباب الصحوة الإسلامية المباركة، أن يأخذوا منها قصة أولئك الشباب